أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله بل أحياء ولكن لا فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا सलामत रहे मेरे साथ जीते रहो الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن
خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي ربكما تكذبان مرحبا والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك
لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله